السلام عليكم حبايبي طلاب تالتة ثانوي، أهلا بيكم يا دكاترة. يا رب تكونوا بخير. النهاردة إن شاء الله هنحل مع بعض أول هومورك عند حضرتك في شابتر الهرمون. عايزك تركز معايا قوي لأن في شوية أفكار كده. أي نعم ده درس الانترودكشن بس في شوية أفكار وتريكات على الجزء البلانت، فركز معايا قوي فيها عشان نلم ونقفل الدرس ده بالكامل إن شاء الله وندخل الدرس الجاي بتاع البيتويتري جلاند. بص يا دكتور، أول سؤال عند حضرتك هنا الراجل بيقول إيه يا فندم؟ بيقول لي human hormones are not organic compound. دكتور هي الهيومن هرمونز او الهرمونز اللي كانت موجوده عندنا بتتكون من ايه؟ كومبلكس بروتين، صح. سمبل ستيرويد، كان في جزء منها بيتكون من ستيرويدز. بولي بيبتايدز اللي هي بروتين برضو، يا دكتور صح. والبولي بيبتايدز دي هي اللي بتتكون من امينو اسيدز. فكلهم صح يا فندم، فاقول له الاجابه عند حضرتك all the previous. جميل جدا. طيب السؤال اللي بعده بيقول لي duct glands that pose their secretion inside the body. الجلاند ركز كده اللي عندها دكت. دكتور اللي عنده دكت انا عارف ان انت كنت قلت لي ان اسمه اكزوكراين، صح كده. وبتنزل السكريشن بتاعتها فين يا دكاتره؟ انسايد ذا بادي. ما تستعجلش وتروح تجري وخلاص. الراجل بيقول السكريشن انسايد ذا بادي. هو في اكزوكراين اوتسايد ذا بادي؟ قال لي في السويت جلاند. بس انا هنا مش بتكلم على السويت جلاند بقى. ليه؟ لان الراجل قال لي انسايد ذا بادي. طيب فبداية هنا بيقول لي السويت، اقول له حضرتك السويت يبقى غلط. السويت جلاند في بي برضه غلط من غير ما اكمل الباقي. البريست، ما هو البريست ده بيخرج الميلك بتاعه حضرتك، المامري جلاندز اللي فيه بتخرج الميلك بتاعها بره الجسم، وده برضه كمان يا دكتور هيبقى غلط. ماشي. السليفري جلاند والجاستريك جلاند، السليفري جلاند بتبعت في الماوس، يا دكتور دي كانت بتبعت السلايفا في الماوس. والجاستريك جلاند بتبعت برضه حضرتك في الاستومك. فالاتنين انسايد ذا بادي، والاتنين يا فندم يعتبروا ايه يا فندم؟ اكزوكراين. فالاجابه عندك يا دكتوره اجابه دي. طيب السؤال اللي بعده بيقول لي داكت جلاند بور سكريشن اوتسايد ذا بادي. هنا بقى الاوتسايد، هنا اقول له السويت جلاند تنفع، واقول له البريست او المامري جلاند تنفع. فهنا يقول لي السويت جلاند والبريست جلاند، اقول له صح. الاجابه دي اجابه صح، لكن السويت جلاند الجاستريك لا، السليفري والجاستريك لا، البريست صح بس السليفري لا. ماشي. السؤال اللي بعده عند حضرتك يا دكتور سؤال نمبر 4. الراجل بيقول لي اندوكراين جلاند سكريت هرمون. جميل، انا عارف ان اندوكراين جلاند بتطلع الهرمون. and they are found among a dense network of blood capillaries. وهلاقي الجلاندز دي حضرتك موجوده ما بين شبكه معقده من البلاد كابيلاريز، صح. عشان الجلاند يا دكتور لو قلنا ان دي الجلاند بتاعت حضرتك بيكون حواليها هنا شبكه كبيره جدا من البلاد كابيلاريز في كل مكان، عشان الهرمونز اللي تطلع من هنا تمشي في البلاد ستريم بشكل مباشر. فاقول له two statements are correct and there is relation between them. صح، الجملتين صح وفي علاقه ما بينهم، ان وجود البلاد كابيلاري بيضمن ان الهرمون اللي يطلع من الاندوكراين جلاند يمشي في البلاد ستريم بشكل كويس. جميل. السؤال اللي بعده عند حضرتك بيقول لي يا دكتور hormones and neurotransmitters are similar in all of the following except. وخلي بالك يا دكتوره من سؤال except، سؤال except بعكسه. الراجل بيقول لي الهرمونز والنيورو ترانسميتر زي بعض في كل اللي جاي، انا هدور على الحاجه اللي هم مختلفين فيها. كنترول البادي فانكشنز، صح، الاثنين بيتحكموا في البادي فانكشنز. النيورو ترانسميتر تقول امتى الاورجن تعمل كونتراكشن او ريلاكسيشن، وامتى الجلاند تنزل هرمون. كذلك الهرمون بتروح تعمل ستيميوليت او اكتيفيشن لاجزاء معينه في الجسم. بوث ار ترانسميتد ثرو ذا بلاد، لا دي غلط. الاثنين بيطلعوا بيحصل لهم ترانسميشن او بيتنقلوا عن طريق الدم. الهرمونز ماشي بتتنقل عن طريق الدم، لكن النيورو ترانسميتر بتتنقل عن طريق النيورونز او النيرف سيل. فدي حضرتك اجابه غلط. both have effect on human behavior، الاثنين ليهم تاثير على الهيومن behavior. both have special receptor، والاثنين يا فندم فعلا ليهم ريسبتور. الهيومن ليه ريسبتور والنيورو ترانسميتر ليها ريسبتور. هرمون differ from neurotransmitter in their effect. الهرمونز والنيورو ترانسميتر بيختلفوا في الافكت او في التاثير بتاعهم يا دكتور. ازاي يا فندم بيختلفوا بالتاثير؟ قال لي as they are faster and last for long period of time. الهرمونز اسرع وبتقعد فتره اطول، ابطا بس بتقعد فتره اطول، ولا اسرع وبتقعد فتره اقل، ولا ابطا وبتقعد فتره اطول؟ اقول له يا دكتور الهرمونز النيورو ترانسميتر بتوصل بشكل سريع جدا جدا حضرتك، لدرجه ان كان في نوع من النيرف سيلز يا دكتور السرعه بتاعتها بتوصل 120 متر بير سكند، 120 متر في الثانيه، صح كده؟ رقم عالي جدا. الهرمونز لسه حضرتك هتنزل في البلاد وتستنى البلاد سيركيوليشن تفضل تلف الجسم كله لغايه ما توصل للتارجت اورجان اللي هي عايزاه، فهي اكيد ابطا بس بتقعد مده اطول. تاثير الهرمونز بيقعد في الجسم يا دكتور
مده اطول من النيورو ترانسميتر. النيورو ترانسميتر لحظي في ساعتها، تاثيره في ساعتها كونتراكشن ريلاكسيشن، خلاص الموضوع انتهى. لكن الهرمون تاثيره يمتد مع حضرتك مده اطول. طيب الراجل بيقول لي من الميكسد جلاند. ايه هي الميكسد جلاند؟ الميكسد جلاند هي الجلاند اللي فيها جزء اندوكراين بينزل الهرمونز او السكريشنز بتاعته في الدم على طول، وفيها يا دكتور جزء اكزوكراين يعني في دكت. حلو. زي مين؟ اقول له يا فندم زي البنكرياس عند حضرتك. الباراثايرويد دي اندوكراين بس، البنكرياس فيها اندو وفيها اكزو. الساليفري جلاند اكزو فقط، السويت جلاند اكزو فقط. فالبنكرياس هو الوحيد اللي ينفع اندو واكزو. Not considered that the stored glycogen in liver is internal secretion. مين الراجل اللي اعتبر ان الجلايكوجين اللي متخزن في الليفر internal secretion والبايل جوس external secretion؟ العالم اللي قال كده يا دكتور هو العالم اللي اسمه كلاود بيرنارد. حلو جدا. السؤال اللي بعده عند حضرتك بيقول لي من الاكزوكراين جلاند. الاكزوكراين جلاند يبقى السويت جلاند. ليه؟ لان البيتويتري اندوكراين، والبنكرياس احنا لسه قايلين من شويه انها ميكسد السؤال اللي فات، والادرينال جلاند اندوكراين. يبقى الوحيده هنا الاكزوكراين هي السويت جلاند. From most popular auxins اشهر الاوكسنز هو الاندول اسيتيك اسيد الاي اي اي يا دكتور، ده اشهر اوكسنز موجود عندنا. طيب The scientist not named hormone by this name. مين اللي سمى الهرمون بالاسم ده يا دكتور؟ قال اللي سمى الهرمون بالاسم ده العالم اللي اسمه ستارلينج، لما كان بيدرس البنكرياس ولقى ان المسج وصلت على الرغم من انه قطع النيرفز او الاعصاب بالبنكرياس، فقال لك كده في كيميكال مسج بتوصل وسماها الاوكسنز، الماده الكيميائيه اللي بتوصل الرساله سماها اوكسنز. جميل. اروح يا دكتور للسؤال اللي بعده عند حضرتك، سؤال نمبر 12. بيقول لي ستارلينج experiment proved the not role in secretion of pancreas enzyme. التجربة بتاعت اكسبيرمنت اثبتت دور مين بيكون السبب في السكريشن بتاع الانزيمز بتاعت البنكرياس؟ قال لي الهرمون يا دكتور. تجربة ستارلينج لما قطع الاعصاب لقى برضو ان الهرمونز بتوصل الرسالة حضرتك، فده تأثير الهرمون. Mammary gland considered to be not exocrine with internal secretion. بص هي المامري جلاند اكزوكراين بس السكريشنز بتاعتها مش انترنال خالص، ما بتمشيش في الجسم، الملك ده بيطلع بره. فاقول له دي حضرتك غلط. اندوكراين، لا هي مش اندوكراين لان اللبن ما بيمشيش في الدم، اللبن ده بيمشي في ضغط لغايه ما يخرج بره الجسم من عند الام يروح للبيبي في عمليه اللاكتيشن. هل هي ميكسد جلاند؟ لا. هقول له هي اكزوكراين جلاند والسكريشن كاريد اوتسايد ذا بودي. جميل جدا يا دكتور. السؤال اللي بعده سؤال نمبر 14 عند حضرتك بيقول لي which of the following doesn't secrete hormone. مين في دول ما بيطلعش هرمون؟ اللي ما يطلعش هرمون يا دكتور عند حضرتك هو اللي ما فيهوش اندوكراين جلاند او ما يعتبرش اندوكراين. الهايبوثالاموس. قال لي يا دكتور الهايبوثالاموس بيطلع هرمون، ده نيورون بس في حضرتك نوع من السيلز اسمها نيورو سكريتوري سيلز هنتعرف عليها في البيتويتري جلاند، دي حضرتك بتسكريت هرمون بتاعت جزء النيورو هايبوفيسس، فالهايبوثالاموس بيطلع هرمون. الساليفري جلاند لا يا دكتور. لا ليه؟ قال لي لان الساليفري جلاند بتطلع ليكويد اسمه السلايفا. السلايفا ده فيه ايه؟ قال لي حاجه من اتنين، في ميوكس واميليز فقط لا غير. الميوكس ده ماده الكالاين والاميليز ده انزيم، مفيش هرمون طالع من الساليفري جلاند. صح يا دكتور. طب الاستومك؟ قال لي الاستومك بتطلع هرمون اسمه الجاسترين هرمون، هندرسه قدام. طيب البنكرياس؟ قال لي لا البنكرياس بيطلع 2 هرمون و2 هرمون مهمين، هما الجلوكاجون والانسولين، لان في جزء اندوكراين. هي ميكسد جلاند بس في جزء اندوكراين، فالاجابه الصح اللي ما بتطلعش هرمونز هي الساليفري جلاند. حلو جدا. نروح يا دكتور للسؤال اللي بعده which of the following happen when cutting the receptor area for plant. ايه من الحاجات دي هيحصل لو قطعت الجزء بتاع الريسبتور؟ دكتور هو مين الجزء بتاع الريسبتور ده معلش عند البلانت؟ قال لي الجزء بتاع التب، الجزء اللي بيحصل فيه سكريشن للاوكسنز. لو انت قطعته حضرتك مش هيحصل سكريشن للاوكسنز، او بمعنى اصح الاوكسنز مش هتوصل للستم. صح كده؟ صح. فمش هيحصل جروس عند حضرتك. جميل جدا. It grows only هتنمو فقط. It's affected only by external stimulus. The response area increase in size. It doesn't grow or bend. أقول له يا دكتور ولا هتنمو ولا هتتني. ليه؟ لأن التب اللي بيكون فيها الأوكسنز حضرتك وبتوصل للستم أصلا مش موجود. جميل جدا. طيب
سؤال نمبر 16 عند حضرتك بيقول لي the substance that secreted by plant is secreted from ايه؟ المادة اللي بيحصل لها secretion من البلانت، الراجل قصده هنا على الاوكسنز. الاوكسنز بتطلع منين؟ اقول له بتطلع من التب والبد. التب وايه يا دكاترة؟ والبد عند حضرتك. all of the following gland are endocrine except، خلي بالك من سؤال except، كل اللي جايين endocrine يبقى انا هدور على الحاجة اللي مش endocrine. الادرينال endocrine، الثايمس endocrine، الباينيال حضرتك برضو اندوكراين، لكن الساليفري جلاند حضرتك الساليفري جلاند دي اكزوكراين. جميل جدا يا دكتور. طيب سؤال نمبر 18 بيقول لي what is the unit of measurement of hormone concentration؟ بقيس الهرمون concentration بايه؟ بالمايكروجرامز، ودي مكتوبة عندي في الكتاب. what are the function of hormones in human body؟ الهرمونز بتعمل ايه؟ قال لي يا دكتور الهرمونز اغلب شغل الهرمونز activation or stimulation. activation or ايه يا فندم؟ or stimulation. فتعالى كده نشوف الاختيارات اللي الراجل بيقول عليها. keeping the balance of the internal environment in the body، صح الهرمونز بتعمل كده. regulate the body growth والreproduction والenergy production، صح الهرمونز بتعمل كده. الانرجي برودكشن دي الراجل يقصد بيها الميتابوليزم، او كلهم اصلا مع بعض اسمهم الميتابوليزم سواء البادي جروث. affecting الهيومن behavior، صح يا دكتور بتأثر على الهيومن behavior، فأقول له الإجابة الصح عند حضرتك 1 و 2 إيه يا فندم؟ و 3 بس ببساطة شديدة. طيب السؤال اللي بعده سؤال نمبر 20 بيقول لي in an experiment that explains the auxin's effect on the plant growth. التجربة اللي قدامك دي بتوضح يا دكتور تأثير الأوكسنز على النمو بتاع النبات. The result appears in the opposite graph. What can be concluded from the opposite graph؟ تعالى يا دكتور نفهم الجراف ده. على الاكس اكسس الراجل كاتب لي الاوكسين كونسنتريشن، وعلى الواي اكسس الراجل كاتب لي البلانت هاي. هنا الاوكسينز كانت عماله تزيد تزيد تزيد، وعندي هنا كذا حاله 1 2 3 4 5 عشان نفهم بس. هنا يا دكتور لما كانت الاوكسينز في المستوى ده النمو زاد للمسافه دي، حلو. لما كانت الاوكسينز في الكونسنتريشن رقم 2 النمو برضه زاد. لما وصلت الاوكسنز لرقم 3 قال لي حضرتك النمو زاد، بس خلي بالك من 3 ل 4 هو ومن 4 ل 5 برضه هو. يعني ده كده حضرتك كله ثابت، ده هو ده. الاوكسنز هنا بتزيد لكن النمو ما بيزيدش. استنتج ايه بقى؟ ان الكونتينيوس انكريز ان اوكسنز اوبستراكت ذا جروث. هل الزياده المستمره للاوكسنز بتعطل الجروث، ولا بزيادة الأوكسنز كونسنتريشن the growth always increase؟ لا يا دكتور مش دايما بيزيد، بدليل إن أنت لما زودت من 3 ل 4 ومن 4 ل 5 فضل ثابت. أوكسنز stimulate الجروث ولا الأوكسنز inhibit الجروث؟ هقول له أنا هستنتج من هنا إن الزيادة أو الزيادة المستمرة the continuous increase في الأوكسنز concentration، الزيادة المستمرة لما كانت تزود هتيجي عند مرحلة معينة وهتعيق الجروث، هتوقف الجروث عند حضرتك. فالإجابة الصح إجابة إيه؟ ماشي يا دكتور، ده اللي انا فهمته من الجراف. سؤال نمبر 21 بيقول لي which of the following is the first that named after the term hormone؟ مين يا دكتور في اللي قدامك دول اول هرمون اتسمى بعد ما سمينا الهرمونز؟ هي اصلا الهرمونز اتسمت امتى قلت مصطلح هرمون ده؟ لما كنت بدرس التجربة بتاعت البنكرياس، ولقيت ان في هرمون او كيميكال مسج جات للبنكرياس خلتها تطلع البنكرياتيك جوس، صح كده؟ فالراجل قال لك اللي جاي ده اسمه هرمون. اسمه ايه اللي جاي ده بقى؟ لما عرفناه حضرتك عرفنا ان اسمه ايه؟ اسمه سكرتين، كان جاي من السمول انتستين اول ما الاكل وصل للسمول انتستين، فاقول له الاجابه السكرتين. جميل جدا. سؤال نمبر 22 بيقول لي the opposite figure represent plant seedling fixed on rotating horizontal and exposed to light from one side only. الضوء جاي من هنا كده دكاتره، من المسافه اللي هنا دي المنطقه دي بس، وده حضرتك عمال يلف بالشكل ده كده، ده موتور عمال يلف يا دكتور بالمنظر ده. وهنا السيدلينج كاليوبتاي. طيب the seedling had been rotated for 2 days، قعدت نلفها لمدة يومين. لما تلفها لمدة يومين حضرتك هلاقي الضوء جاي من هنا صح، وشوية والضوء بقى هنا، وشوية والضوء بقى هنا، لأن دي عمالة إيه يا فندم؟ تلف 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 تلف، فالضوء بيتوزع في خلال اليومين دول بشكل equal، وبالتالي الاوكسنز الاقيها متوزعه بشكل ايكوال، فالبلانت هيحصل له جروث بشكل فيرتيكال عادي خالص. حلو. and left fixed for another 2 days، وبعدين سيبناه ثابت، فصلنا الموتور ما بقاش يلف، بقى ثابت كده لمده يومين، فالضوء بقى جاي من هنا، وبالتالي المكان ده مضلم، فهلاقي حصل كيرفيتشر في الاتجاه ده،
فهنا حضرتك اقول له حصل كيرفيتشر. يبقى الاول التوزيع كان ايكوال، فالنمو كان بشكل طبيعي طالع لفوق. لما حصل كيرفيتشر مال يا دكتور في اتجاه اللايت، بحكم ان اللايت جاي من هنا فهو مشي شويه لفوق ثابت زي ما هو كده، وبعدين في اليومين التانيين بدأ انه يميل في اتجاه اللايت. Which of the following figure illustrate what would in the seedling after 4 days؟ بعد الأربع أيام. أقول له والله هو طلع حضرتك لمسافة معينة، ده في أول يومين، ده هنا عند حضرتك في أول يومين، وبعدين حصل كيرفيتشر هنا، ده يا دكتور في تاني يومين اللي انت ثبته فيهم. فالإجابة الصح عند حضرتك إجابة A، لكن دي غلط ودي غلط ودي كمان غلط. جميل جدا، لأن الفوتوتروبيزم حصل حضرتك في اليومين التانيين اللي هما التالت والرابع. طيب في تجربة to prove the auxins role in the plant growth، عملنا تجربة عشان نثبت دور الأوكسنز في النمو. الاندول اسيتيك اسيد is added gradually، وخلي بالك ان الاندول اسيتيك اسيد ده ايه؟ ده اوكسنز، اشهر نوع من الاوكسنز. اتحط حضرتك gradually بالتدريج كده to the growing tip of bean plant stem، نبات فول جبنا الستيم بتاعه وقعدنا نحط له اندول اسيتيك اسيد واحدة بواحدة. Which of the following graph represents the effect of auxins on the growth of growing tip cells for the stem of this seedling after several hours؟ تعالى يا دكتور نبص على الأربعة جراف كده. أنا دلوقتي الكونسنتريشن بتاع الأوكسنز عمال يزيد، صح كده؟ قال لي صح. وأنت بتزود الكونسنتريشن بتاع الأوكسنز هتلاقي يا دكتور الجروس ريت عند حضرتك بيحصل له إيه؟ بيزيد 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 بيزيد. فالإجابة الصح عند حضرتك إجابة إيه؟ لأن ده بيقل وده كونستانت ثابت، وده قل وبعدين زاد. مفيش الكلام ده يا دكتور، كل دول غلط. الوحيدة اللي صح هي سي، لأن الجروس كان بيزيد بزيادة الأوكسنز في الستيم. To plant some big size plant in a pot، لو حضرتك عايز تزرع شوية نباتات حجمها كبير في قصرية أو في زرعة زي دي كده، حضرتك دي بوت وهنحط فيها بلانت نزرعه فيها، ماشي. Type of auxins are added to the root، جبنا نوع من الأوكسنز حطيناها على الروت of this plant. What is the role of auxins till the growth of this plant in the root؟ ايه دور الاوكسنز حضرتك من حيث النمو بتاع النبات ده في البوت؟ قال لي والله يا دكتور انا عارف ان عند الروت، عند الروت ركز، زيادة الاوكسنز ايوه تعمل ايه يا فندم؟ قال لي توقف الجروس، تعمل انهبيشن للجروس. زيادة الاوكسنز يا دكتور توقف الجروس عند حضرتك، الكلام ده عند الروت. فانت زودت اوكسنز ليه؟ عشان الروت ما تطولش بزياده وتكسر القصريه او الجزء بتاع البوت اللي هي موجوده فيه. فانت حاطط اوكسنز للروت عشان ما تتمددش وتكبر، النمو بتاعها ما يزيدش. انت مزود اوكسجين عشان توقف الجروس، فيفضل الروت جوه البوت ما يبداش انه يتمدد بشكل كبير ويكسرها، صح كده؟ صح. ستيميوليت الجروس بتاع الفيجيتيف بارت ولا انهبت الروت جروس؟ اقول له ايوه، انت حاطط الاوكسنز دي عشان توقف النمو بتاع الروت فما يكسرش القصريه بتاع الزرع اللي هنا دي، اللي ما ينفعش يفضل يكبر بزياده لغايه ما الاقيه طالع لي من هنا يا دكتور. فانا حاطط له اوكسنز عشان ما يكبرش، ماشي. السؤال اللي بعده بيقول لي the opposite graph represent the usage of auxins in 4 plant of the same species but with different concentration. هنا حضرتك دول 4 نباتات من نفس النوع، 1 و2 و3 و4، وده استخدام الاوكسنز concentration. الراجل بيقول لي الجزء اللي بالاخضر ده الفيجيتيف جروس، والجزء اللي بالاحمر ده حضرتك الفروت فورميشن، ماشي. وهنا على الواي اكسس الراجل كاتب لي التايم ريكوايرد فور جروس which concentration is used for reducing the planting period. انهي تركيز من دول هستخدمه عشان reduce يعني اقلل حضرتك فترة الزراعة؟ يعني عايز النبات بدل ما يقعد يتزرع 5-6 شهور، في شهر ونص يكون خلص الدورة بتاعته ساعة ما ازرعه لغاية ما يطلع الفاكهة. هقول له حضرتك انا هختار الاوكسنز كونسنتريشن اللي خد اقل وقت. اقل وقت عند حضرتك كان بتاع مين يا دكتور؟ كان بتاع 2، لان انت بتسالني مين اللي هيقلل البلانتنج بيريود او الفتره بتاع الزراعه، يعني هياخد وقت صغير، فاقول لك رقم 2، لكن رقم 3 ده خد وقت عالي قوي، فاختار حضرتك رقم 2. جميل جدا. Which of the following is not correct about hormone؟ دكتور ايه من الكلام ده غلط بالنسبه للهرمونز؟ One hormone can affect different tissue by the same effect، ممكن هرمون واحد يأثر على كذا تيشو بنفس التأثير. One hormone can affect different tissue by different effects. All hormones secreted from endocrine gland. Most of hormone have stimulating effect. أقول له يا دكتور أنت بتسألني مين صح ومين غلط، بس أنت عايز الإجابة الغلط. تعال نشوف مين صح.
one hormone can affect different tissue by same effect. صح زي مين؟ زي هرمون اسمه الجروس هرمون، ده حضرتك بيأثر على الجروس بتاع مين؟ الإفكت بتاع الجروس أهو. عند مين بقى؟ قال لي عند المسلز وعند البونز وعند الأورجنز، لأنه بيتحكم في تصنيع البروتين، صح كده؟ فهو بيدي نفس التأثير اللي هو الجروس بس على المسل والبون والأورجنز، فتمام الجملة دي صح، بس أنا بدور على الغلط. All hormones are secreted from endocrine gland. اقول له لا يا دكتور الجمله دي مش صح. ليه مش صح؟ لان في هرمونز هنشوفها يا فندم بتطلع من جزء اسمه النيورو هايبوفيسيس في البيتويتري جلاند. جزء النيورو هايبوفيسيس ده الهرمونز اللي جايه منه بتتصنع في نيورون سيلز اسمها نيورو سكريتوري سيلز. نيرف سيلز اهي يا دكتور بتصنع هرمونز، فدي الجمله الغلط. طب ممكن الهرمون يأثر على الديفرنت تيشو بالديفرنت افكت؟ يا دكتور بيحصل، وهنشوف الكلام ده حضرتك ما نتقدم قدام في الشابتر. هتلاقي هرمونز بتأثر هنا بتأثير وهنا بتأثير، هنا بتزود وهنا بتنقص. طيب most of hormones have stimulating effect. اغلب الهرمونز حضرتك عندها stimulating effect. صح، عشان كده سميناهم activators. كلمه هرمونز اصلا يعني activators لانهم بيعملوا activation او stimulation. دكتور معلش قول لي وان هرمون بيأثر على different tissue by different effect ده زي مين؟ زي الانسولين. الانسولين بيعمل ايه يا فندم؟ بياخد الجلوكوز اللي موجود في الدم، يقلل نسبه الجلوكوز اللي في الدم ويزوده، او يقلل الكربوهيدرات اللي في الدم اللي هي الجلوكوز ويحولها يدخلها للليفر والمصل ويحولها لجلايكوجين. فبيقلل الكربوهيدرات في الدم بس بيزودها في الليفر وفي المصل. الافكت انه قلل في الدم صح، وافكت تاني مختلف انه زودها في الليفر والمصل. مظبوط كده؟ قال لي تمام. وغيره زي الكالسيتونين وغيره هنشوفهم قدام. طيب سؤال نمبر 27 بيقول لي the different body cells can respond differently to the same hormone. أجزاء الجسم المختلفة تقدر تستجيب بشكل مختلف لنفس الهرمون. What is the scientific explanation for this phenomenon? The hormone binding to the cell receptor activates the metabolic paths that are different from one cell to another. ولا ال presence of different group of gene in the different target cells. ولا circulatory system regulate different response of body cells. ولا ال chemical nature of hormone change during its transportation. دكتور طبيعة الهرمون ما بتتغيرش، فدي غلط. السيركولاتوري سيستم بيظبط الديفرنت ريسبونس، ملوش علاقة بالريسبونس. الريسبونس ده معتمد على الريسبتور. استجابة السل للهرمون معتمد حضرتك على وجود الريسبتور. presence of different group of genes. الجينات واحدة يا دكتور في كل خلايا الجسم، جيناتك ثابتة. الجينات اللي في شعرك هي اللي في جلدك، هي اللي في الاستومك، هي اللي في الكدني، هي اللي في ضوافرك، هي اللي في الهارت، كل جيناتك ثابتة. طيب يبقى دي غلط ودي غلط ودي غلط. أول واحدة يا دكتور بيقول لي الهرمون binding to the cell receptor. الهرمون لما بيمسك في الريسبتور بتاع السيل بيأكتيفيت الميتابوليك باس، وده بيختلف من سيل للتانية. يعني ايه؟ يعني ممكن الهرمون يروح لسيل يخليها تكسر جلوكوز، صح، فده حضرتك يبقى كاتابوليزم، تكسير اهو يا دكتور، جميل. او ممكن تروح تخلي الجلوكوز تتحول لجلايكوجين او ستارش ويتخزن، وده حضرتك يبقى اسمه انابوليزم، صح كده؟ نفس الهرمون، قال لي نفس الهرمون زي الانسولين برضو لما نيجي نتكلم عليه. فالاجابه الصح عند حضرتك يا دكتور اجابه ايه. جميل جدا. سؤال نمبر 28 بيقول لي which of the following explains the reason for binding the hormone to the target cell. ايه من الحاجات دي حضرتك بيوضح السبب وراء ان الهرمون بيعمل بايندنج مع التارجت سيل؟ presence of hormone receptor in target cell membrane. صح، لو الريسبتور بتاع الهرمون موجود على السيل هتمسك فيه، لو مش موجود حضرتك مش هتمسك فيه. hormones are transported through blood stream. لا ده مش سبب ولا ده سبب ولا ده سبب. حلو جدا. سؤال 29 عند حضرتك بيقول لك which of the following function is not from the hormone characteristics. دكتور ايه من الحاجات اللي جايه دي مش من ضمن خصائص الهرمون؟ طيب providing the body with its mechanical protection. بيديله الميكانيكال بروتكشن او الحمايه الميكانيكيه، ماليش علاقه بالحمايه الميكانيكيه دي خالص. ensure the body growth and development. يا دكتور الهرمونز بتاثر على الجروث. بتراقب الميتابوليك بروسيس سواء انابوليزم او كاتابوليزم، ده حقيقي. ensure the body adaptation with the continuous variable environmental conditions. برضه ده حقيقي لانها بتظبط الهوميوستاسيس، صح كده؟ قال لي صح يا دكتور، اللي هي الانترنال environment. طيب يبقى الإجابة الوحيدة اللي غلط هنا إنها بتشتغل كميكانيكال بروتكشن. اللي بيوفر الميكانيكال بروتكشن ده حضرتك هي البونز والسكن، لكن الهرمونز ملهاش علاقة بقصة الحماية الميكانيكية أو الحماية الخارجية دي خالص. طيب
Which of the following statement is correct؟ دكتور ايه من الجمل اللي جاية دي صح؟ The hormones that categorize under the same chemical classification have the same function. هل الهرمونز اللي محطوطة تحت نفس التصنيف الكيميائي، يعني الهرمونز اللي كلها عبارة عن بروتينز أو الهرمونز اللي كلها عبارة عن ليبيدز، ليهم نفس الفانكشن؟ دول نفس الفانكشن ودول نفس الفانكشن؟ لا طبعا يا دكتور، كل هرمون ليه فانكشن مختلفة خالص عن التاني، سواء كان نفس الكيميكال ستراكشر أو لا، كيميكال كلاسيفيكيشن سوري أو لا. طيب the antagonized action of some hormone help in keeping the homeostasis of the body. الراجل بيقول لي الانتاجونايزد اكشن لبعض الهرمونز، زي اللي هو التأثير المعاكس لبعض الهرمون حضرتك، بيحافظ على الهوميوستاسيس بتاعت الجسم اهو. some hormone secreted from ductal glandular part، لا مفيش هرمون بتطلع في دكت، الهرمونز كلها بتطلع في البلاد ستريم، كل الهرمونز بتطلع من جزء اندوكراين، مفيش هرمون يطلع من اكزوكراين خالص. طيب the more increase in hormone secretion the more increase in the efficiency of responding organ، خالص. زيادة الهرمون أو نقص الهرمون، سواء الزيادة أو النقص، الاتنين يسببوا disturbance، الاتنين يسببوا خلل ويسببوا medical case، مشكلة يا دكتور عند البيشنت، سواء كان زيادة أو نقص. فمتقوليش كل ما يزيد الهرمون كل ما تزيد الكفاءة، الوحيدة اللي صح هنا هي بي. antagonized action of some hormone، زي مثلا ان هرمون يزود الكالسيوم وفي هرمون تاني بيقلل الكالسيوم، الاتنين دول بيشتغلوا عكس بعض، مظبوط، وده بيحافظ على الهوميوستاسيس، بيحافظ على الكالسيوم في النورمال ليفل، لو زاد الهرمون ده ينزله ولو قل الهرمون ده يطلعه عشان يفضل الكالسيوم في النورمال ليفل. كذلك الامر مع الجلوكوز، الانسولين بيقلله والجلوكاجون بيزوده عشان يحافظوا على نسبة الجلوكوز ثابتة في الدم. حلو جدا. طيب بعد كده يا دكتور عند حضرتك نرجع يا دكتور للسؤال نمبر 31. سؤال 31 بيقول لي which of the following is not correct about the hormone؟ ايه يا دكتور من الجمل دي غلط بالنسبة للهرمون؟ some mineral element enter the hormone structure، في بعض المينرالز حضرتك بتدخل في تكوين الهرمون؟ لا. كل الهرمونز بتتأثر ببعضها؟ يا دكتور كل الهرمونز بتتأثر ببعضها. The nervous system affects secretion of some hormone and vice versa، ده حقيقي، زي النيرفس سيستم بيخرج الأدرينالين. The concentration of some substance in blood stimulates the secretion of some hormone and vice versa، برضو عشان يحافظ يا دكتور على الهوميوستاسيس. الكلام ده صح، لو نسبة الكالسيوم أو نسبة الجلوكوز زادت أو قلت ده يأثر على السكريشن بتاعة الهرمون. الغلط هنا إن في مينرالز بتدخل في تصنيع الهرمونز. جميل. طيب السؤال اللي بعده نمبر 32 بيقول لي نقط system affect the activity of heart. ايه هو يا دكتور السيستم اللي بيأثر على شغل الهارت؟ النيرفس سيستم ولا السيركولاتري والهرمونال ولا النيرفس والاندوكراين ولا الدايجستيف والاندوكراين؟ هقول له حضرتك النيرفس سيستم. ليه يا دكتور؟ لان النيرفس سيستم الجزء الخاص بالسمباثيك والباراسمباثيك اللي احنا خدناه في تانية ثانوي، ده يا فندم اللي كان بيزود الهارت بيتس او يقللها، اللي هو بتاع فير وفايت وفلايت والحاجات اللي انت عارفها دي كلها. جميل جدا. طيب دكتور السؤال رقم 33 عند حضرتك بيقول لي the vital human function are controlled by نقط. العمليات الحيوية بتاعت الإنسان بيتحكم فيها مين؟ النيرفس سيستم والإنزيم ولا الإندوكراين والنيرفس؟ طبعا الإندوكراين والنيرفس، بس خلي بالك النيرفس هو رقم 1 والإندوكراين رقم 2. الأساسي عندك هو النيرفس وبعده يجي الإندوكراين في حتة الكوميونيكيشن والفانكشن دي. ماشي. All of the following are considered from the function of hormone except، كل اللي جاي ده يعتبر من وظائف الهرمون ما عدا مين؟ مين يا دكتور ما يعتبرش وظيفة للهرمون؟ keep الانترنال بالانس او بيحافظ على الهوميوستاسيس، دي وظيفة للهرمون. الميتابوليزم والبادي جروث والسكشوال ماتيوريتي وظيفة للهرمون. هيومن بيهيفير والايموشنال برضه وظيفة للهرمون. كاتاليتيك فاكتور فور كيميكال رياكشن، لا ده شغل الانزيمز مش شغل الهرمون، اللي يسرع الكيميكال رياكشن ده الانزيم مش الهرمون يا دكتور. جميل. What is the role done by Cloud Berner in the discovery of hormone؟ الدور اللي قام بيه كلاود بيرنر حضرتك في اكتشاف الهرمون. وخلي بالك ان السؤال ده جه في الامتحان التجريبي لسنة 2021 ثانوية عامة، تالتة ثانوي الامتحان التجريبي. ايه بقى الدور حضرتك اللي قام بيه كلاود بيرنر؟ consider the liver as endocrine gland ولا illustrate the presence of different types of secretion ولا consider the liver exocrine ولا identifying the component of bile juice؟ هو ما قالش ان الليفر endocrine ولا قال ان الليفر اكزوكراين،
قال ان الليفر بتعمل سكريشنز مختلفه، منها الانترنال ومنها الاكسترنال، لكن هو ما درسش البايل جوز خالص ولا جه ناحيته. حلو. enzymes are similar to hormones. الانزيم زي الهرمون في ايه؟ ان هما الاتنين بروتين. ان هما الاتنين بروتين، بس مش كل الهرمونز بروتين، خلي بالك. substance secreted من اندوكراين، لا الانزيم دي بتيجي من الاكزوكراين، لكن الهرمون هي اللي بتيجي منين يا دكاتره؟ من الاندوكراين. هل الاتنين اورجانيك سبستانس؟ قال لي صح يا دكتور الاتنين اورجانيك سبستانس. اول واحده ما تنفعش لان انت قلت لي مش كل الهرمونز بروتين، يبقى دي غلط ودي غلط. soluble substance in blood plasma، لا يا دكتور ما بيدوبوش في بلازما الدم. فهنا حضرتك هقول له ان الاتنين اورجانيك لان الاتنين بيتصنعوا في الجسم. كويس كويس جدا. طيب which of the following is correct about endocrine system؟ ايه من الحاجات دي صح بالنسبه للاندوكراين سيستم؟ هرمون reaches the site of action through special duct. الهرمونات بتوصل للسايت عن طريق duct؟ لا، بتوصل عن طريق البلاد ستريم، من الدم على طول بشكل مباشر، مفيش duct. blood capillaries are rare in its organ. هل حضرتك البلاد capillaries في الاندوكراين سيستم بتكون قليله؟ لا طبعا دي بتكون كتير عشان تعرف تاخد الهرمون وتوزعها على كل مكان في الجسم. secretion of all its organs are proteinic substance. السكريشن اللي بتطلع من كل الجلاند بتبقى بروتين؟ لا، لان في هرمونز بتتكون من ليبيدز اللي هي الاستيرويدز، صح كده؟ الاستيرويدز دي هرمون بس عباره عن ليبيدز. جميل. its organ are scattered and not anatomically connected. الراجل بيقول لحضرتك الجلاندز بتاعت الاندوكراين سيستم سكاترد يعني مبعثره ومش متوصلين ببعض. البيتويتري هنا، الثايرويد هنا، الادرينال هنا، التستس في مكان مختلف، صح كده؟ البنكرياس في حته، مش كلهم متصلين ببعض بشكل تشريحي، لكن هم متصلين ببعض عن طريق الهرمونز اللي بيبعتوها لبعض في الدم. The motor response of plant depend on auxins for all the following stimuli except. الراجل بيقول لي الحركه او رد فعل الحركي حضرتك بتاع النبات بيعتمد على الاوكسنز في كل اللي جاي، في كل الاستيميوليشن اللي جاي، ما عدا مين؟ اللايت فوتوتروبيزم، الجرافيتي يا دكتور جيوتروبيزم، الهيوميديتي هيدروتروبيزم، التمبريتشر لا دي ما فيهاش اوكسنز، او الاوكسنز ما بتتاثرش بالتمبريتشر يعني. The effect of auxins greatly appear في ايه؟ تاثير الاوكسنز بيظهر بشكل كبير قوي فين؟ كل السيلز بتاعت الستيم، الجروينج ستيم تابس، التيب اوف ليف، ولا اول روت سيلز؟ اقول له حضرتك بيظهر بشكل كبير قوي في كل السيلز بتاعت الستيم، لان الستيم حضرتك، او خلينا نقول الجروينج ستيم تيبس، لان دي حضرتك اللي بيحصل لها كيرفيتشر، دي اللي بتميل، يعني الستيم بيبقى واقف هنا كده والحته اللي فوق دي هي اللي بتميل، فخلينا نقول التاثير بيظهر عند حاجه هنا في الجروينج ستيم تيبس. جميل. سؤال نمبر 40 بيقول لك ايه يا دكتور؟ بيقول لي the binding between most hormones، عشان تعمل بايندنج يا دكتور ما بين اغلب الهرمونز and their receptor result in a change that can be described by being a stimulating و permanent, temporary وregulating, rapid وانابوليك, slow catabolic. اقول له يا فندم ممكن تأثير الهرمون يبقى انابوليك وممكن تأثيره يبقى كاتابوليك، الموضوع ينفع كده وينفع كده، فانا ولا هختار سي ولا هختار دي. طيب stimulating و permanent يعني تأثير الهرمون ده بيبقى دائم؟ لا مش دائم، لفترة مؤقتة، بتطول شوية بس لفترة مؤقتة مش بشكل دائم. فاقول له بيبقى temporary مؤقت وريجوليتنج، بيعمل ريجوليشن لأي حاجة في الجسم بيظبطها بشكل مؤقت، لأنه وارد إنه يزيد فالموضوع يزيد أو يقل حضرتك فالموضوع يقل، يحصل أي تغيرات، ودي وظيفة الهرمون اللي هي ريجوليشن أصلا. طيب from your study to the opposite figure، لو درست الشكل اللي قدامك ده، الراجل بيقول لي ده امينو اسيد اسمه التريبتوفان امينو اسيد، ده الكيميكال ستراكشر بتاعه. حلو. اتحول حضرتك لشكل ما هنا، الفرق بس ان هنا يا دكتور كان في NH2، ال NH2 اتشالت واتحط مكانها ايه؟ اكسجين. دي زي ما هي ودي زي ما هي ودي زي ما هي ودي زي ما هي، والاكسجين دي زي ما هي واللي هنا زي ما هي. طيب جه انزيم اكس حضرتك، الانزيم اكس ده حول الاستراكشر اللي هنا ده اللي قدامك ده يا فندم لاندول اسيتيك اسيد، وانا عارف يا دكتور ان الاندول اسيتيك اسيد ده ايه؟ اوكسنز. حلو. انزيم اكس found in all the following plant cell except، الراجل بيقول الانزيم اكس ده هتلاقيه في كل البلانت سيلز اللي جايه ما عدا، خلي بالك الانزيم اكس ده اللي بيكون سبب في تصنيع الاوكسنز، سبب في تصنيع ايه؟ الاوكسن. هل هتلاقيه في الستيم جروينج تيبس؟ يا دكتور هلاقيه في التيبس. هل تلاقيه في الروت جروينج تيب؟ هلاقيه في التيب. هل تلاقيه في الباد؟ هلاقيه في الباد. كل ده هتلاقيه في الانزيم ده عشان يصنع الاوكسنز، لان الاوكسنز بتكون موجوده في الاماكن دي، لكن مش هلاقيه في السيلز اوف اوتر ايبيديرمس. ليه؟ لان السيلز اوف اوتر ايبيديرمس ما بيكونش عندها اوكسنز، والانزيم ده هو المسؤول يا دكتور عن تصنيع الاوكسنز. جميل.
السؤال اللي بعده بيقول لي in one of the experiment on oat plant، في واحدة من التجارب اللي اتعملت على نبات الشوفان plants were classified into 4 groups. قسمنا النبات لأربع مجموعات زي ما هم قدامك كده. رقم 1 حطينا عليها بلاك كفر، رقم 2 حطينا عليها جيلاتين، 3 فصلناها خالص، التيب دي مش متوصلة نهائي بالستيم وبالتالي الأوكسنز مش هتعرف تعدي من هنا لهنا، العملية دي هتفشل. هنا حطيت مايكا شيت والأوكسنز برضو يا دكتور مش هتعرف تعدي من خلال المايكا شيت. لكن هنا الاوكسنز تعرف تعدي، اي نعم مش هتتأثر باللايت بس هتعدي، وهنا الاوكسنز تعرف تعدي من خلال الجيلاتين عادي خالص، دي تعدي ودي تعدي. حلو. السؤال هنا بيقول لي بيوصف لي ان الجرونج تيب عليها بلاك كفر، هنا بيقول لي سيبريتد بجيلاتينيوس سبستانس، هنا بيقول لي ان الجرونج تيب كومبليتلي سيبريتد من البلانت والجرونج تيب سيبريتد عن طريق مايكا شيت. And after the elapse of several days it was observed that two groups 1 و 2 المجموعة 1 و 2 only continue growing، دول بس اللي حصل لهم جروس، وده منطقي لأن دول حضرتك اللي الأوكسنز فيهم قدرت تعدي، لكن 3 و 4 حضرتك الأوكسنز فيهم ما عدتش. while the growth of plant in 3 و 4 stopped. which of the following cannot be explained by this result. خلي بالك بيقولك إيه من الحاجات دي ما تقدرش تفسرها من النتائج دي. ان الاوكسنز لازم توصل البلانت ستيم تو كونتينيو جروينج، ان البريسنس اوف دايركت كونتاكت بتوين الجروينج تيب والبلانت از نوت نيسيسري، مش مهم ان يبقى في دايركت كونتاكت حضرتك عشان الاوكسنز تعدي. يا دكتور مش مهم ان يبقى في دايركت كونتاكت، ازاي؟ ما انت كان عندك فوق هنا يا فندم موجود جيلاتين اهو، ما كانش في دايركت كونتاكت، ما كانش في اتصال مباشر، وقدرت الاوكسنز انها تعدي، فمش لازم يبقى في اتصال مباشر، بس لازم حضرتك يبقى المادة اللي محطوطة ما بينهم تقدر الأوكسنز تعدي من خلالها. أوكسنز can diffuse through gelatin but cannot diffuse through مايكا. قدرت إن أنا أعرف إن الأوكسنز بتعدي من الجيلاتين لكن ما بتنفعش إنها تعدي من المايكا، دي عرفتها. The light must reach the growing tip to continue oxens formation. لا مش لازم الضوء عند حضرتك يوصل يا فندم للجروينج تيب عشان عملية الأوكسنز دي تكمل، بدليل إن أنت لما جيت هنا حضرتك وحطيت البلاك كفر النمو فضل شغال. النمو فضل شغال على الرغم ان اللايت مش واصل، لو هنا في لايت حضرتك فالضوء ده مش واصل للجزء بتاع التب، لكن النمو فضل شغال، الاوكسنز فضلت موجودة. خلي بالك اللايت مش بيخلي التب تصنع اوكسنز، وجود اللايت حضرتك بيخلي التوزيع بتاع الاوكسنز هو اللي يختلف، يعني لو الضوء جاي من اليمين الاوكسنز تروح الشمال، لو الضوء جاي من الشمال الاوكسنز تروح، لو مفيش لايت خالص الاوكسنز هتفضل موجودة، صح كده؟ لان هي اصلا بتحب المكان اللي مفيهوش لايت. واصلة الفكرة؟ جميل. فالإجابة الصح إجابة دي. ماشي يا دكتور. السؤال اللي بعده if you know that auxins migrate in the direction of gravity، لو قلت لك إن الأوكسنز بتهاجر بتروح في الاتجاه اللي فيه الجرافيتي، الأوكسنز بتحب الجرافيتي. while they migrate away from light، لكن بتبعد عن اللايت. what you can conclude from the following table. الراجل بيقول لي هنا ده الستيم وهنا يا دكتور دي الروت، ماشي مفيش مشكلة. السايد الأواي from stimulus وده السايد near to stimulus. هنا الأوكسنز كونسنتريشن 35% في اللي بعيد عن الاستيميوليشن، وهنا 65% من القريب من الاستيميوليشن، يبقى خلي بالك ده معناه ان الاستيميوليشن هنا عند الستيم جرافيتي. ليه؟ لأن لقيت الأوكسنز راحة في الاتجاه بتاع الاستيميولس، يبقى دي حضرتك الأوكسنز بتهاجر في اتجاه الجرافيتي اهي وبتبعد عن اللايت، يبقى الاستيميولس اللي انت بتتكلم عليه ده هو الجرافيتي لأن الأوكسنز راحت له. حلو. هنا الجروس ريت كان قليل وده منطقي لان الاوكسنز هنا قليله، وهنا الجروس ريت كان عالي لان الاوكسنز عاليه وانت بتتكلم عن الستيم. في الروت قال لي هنا الاوكسنز برضو قليله حضرتك بس النمو عالي، لان تركيز الاوكسنز على الروت معكوس، زياده الاوكسنز هنا توقف الجروس خالص، مش تخليه سلو بس، لا دي توقفه كمان. طيب The stimulus is light. لا الستيمولس مش اللايت خالص، الستيمولس هنا الجرافيتي لان الاوكسنز راحت لها، والاوكسنز كنترول blossom of flowers and maturation of fruit، ولا الاوكسنز affect the growth rate either by activation or inhibition. هي دي يا دكتور اللي انا فهمته من التجربه دي، مش ان الاوكسنز بتتحكم في تصنيع الفاكهه والورد، مفيش فاكهه وورد في الموضوع، هي اثرت على معدل النمو سواء بانها عملت له اكتيفيشن في الستيم او عملت له انهبيشن في الروت. صح كده؟ قال لي صح يا دكتور. طيب السؤال اللي بعده سؤال نمبر 44 عند حضرتك، بيقول ايه يا دكتور؟ after studying the opposite figure نستنتج ايه؟ فين يا فندم الاوبزيت فيجر؟ هنا الراجل بدأ هنا نقطة 1، الراجل جاب اللايت على هنا وحط جيلاتين شيت واستنى شوية لقى حصل كيرفيتشر. ليه؟
لان الاوكسنز اللي كانت موجوده فوق هنا عدت للستيم فاثرت على الجروس وحصل الكيرفيتشر اللي انت شايفه. حلو قوي. جبنا هنا حضرتك كوكاو باتر اللي هي زبده الكاكاو وحطيناها هنا، واستنينا شويه نفس المده لقينا ده زي ما هو، مع ان اللايت كان جاي من الجنب ده، يعني هنا مفيش لايت. ايه اللي حصل؟ له الاوكسنز اللي هنا ما قدرتش انها تعدي لتحت في الستيم فما حصلش جروس بس. Auxins are water soluble. Auxins don't affect the occurrence of tropism. Auxins are fat soluble. The growing tip is insensitive to light. اقول له الاوكسنز دي water soluble. يا دكتور ايه علاقة الموضوع بانها water soluble؟ ما هي الكاكاو باتر دي باتر يعني ايه؟ زبدة، ودي فاتس. لو هي مادة بتدوب في المية فهي مش هتعدي من الفاتس، وده اللي حصل. الاوكسنز فعلا ما عدتش من الفاتس يا دكتور، عدت مش جيلاتين بس ما عدتش من الفاتس. لكن لو الاوكسنز دي فات سوليبل ما هي كانت هتعدي من الفاتس عادي، لكن ده ما حصلش. جميل جدا. السؤال اللي بعده سؤال نمبر 45 عند حضرتك، بيقول ايه يا دكاتره؟ سؤال 45 بيقول لي a researcher measured the change in stem length of plant. في باحث حضرتك قاس التغير في الستيم او طول الستيم عند نبات معين that grows in suitable condition، والنبات ده بينمو في suitable condition او ظروف مناسبه. Then he removed the growing tip، وبعدين الراجل شال الجروينج تيب خالص and left it for a while، وسابه شوية. Then he put a block of agar، وحط قطعة من الأجار that has auxins in the place of growing tip. يعني الراجل كان عنده هنا stem قاس النمو بتاعه، كان بيقيس النمو بتاعه، دي الحالة الأولى. وجا حضرتك في الحالة التانية عمل ايه يا دكتور؟ شال التب، الجزء بتاع التب اللي كان فوق ده شاله، ما بقاش موجود. طيب وبعدين حضرتك جاب الستيم ده وحط عليه اجار، حط عليه يا دكاتره اجار هنا فيه اوكسنز. الاجار ده حضرتك كان فيه اوكسنز، هو الراجل بيقول له that has auxins in the place of growing tip and measured the change in length each time. Which of the following graph describes the expected result؟ x قبل ما يشيل التب، y بعد ما شال التب، z بعد ما حط البيس اوف اجار. طيب اكس قبل ما يشيل التب هلاقي النمو طالع عادي خالص، صح كده؟ قال لي صح. لما شال التب حضرتك ما حصلش نمو لان مفيش اوكسنز، فالمفروض يبقى ماشي كده. بعد ما حط قطعة الاجار حضرتك المفروض النمو يبدأ يزيد. فين بقى يا دكتور الجراف اللي بيقول كده؟ الجراف ده. ادي هنا النمو كان عادي خالص طول ما التب موجودة، شلت التب ما بقاش فيه اوكسنز فالنمو بقى ثابت، حطيت الاجار اللي فيه اوكسنز فالاوكسنز زودت النمو. يبقى الاجابة الصح عند حضرتك اجابة سي. جميل جدا يا دكتور. طيب السؤال اللي بعده بيقول لي the opposite graph represent the relation. الجراف اللي قدامك ده بيعبر عن العلاقة ما بين ال concentration of indole acetic acid، تركيز الأوكسنز، and the rate of growth of plant، ومعدل النمو بتاع البلانت سيلز سواء في الستيم أو في الروت. على الإكس أكسس الراجل قال لي ده الكونسنتريشن بتاع الأسيتيك أسيد، وقال لي الخط اللي باللون الأحمر ده الروت والخط اللي باللون الأخضر ده الستيم. جميل جدا جدا جدا. طيب السؤال which of the following event represents the effect of indole acetic at point A؟ عند النقطة A هنا حضرتك أنا شايف إن النمو بتاع الستيم كان بيزيد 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 لغاية ما وصل للماكسيمم نمو الستيم، والروت حضرتك النمو بتاعه كان بيقل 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 وفضل يقل. ده معناه إيه؟ معناه إن النقطة اللي هنا دي أعلى كونسنتريشن للإندول أسيتيك أسيد، زود الستيم قوي عند النقطة A وقلل النمو بتاع الروت قوي. inhibit the growth of stem increase growth of root، inhibit the growth of root ولا stop the growth of cells in both root و stem؟ اقول له لا حضرتك، هو عمل inhibition للستم ما حصلش، زود الروت ما حصلش، inhibit الروت يا دكتور هو inhibit الروت، ما انا هقول له يا اما وقف الروت يا اما زود الستم، حاجه من الاثنين. فالاجابه الصح اجابه سي. جميل. السؤال اللي بعده بيقول لي the following graph illustrates the effect of auxins. الجراف اللي قدام حضرتك ده بيوضح تأثير الأوكسنز على الجروث ريت of plant part. study it and choose the statements that can be concluded from graph. طيب هنا الراجل بيقول لي الأورجن، وعندك هنا تأثير الأوكسنز على الستيم وتأثير الأوكسنز على الروت والريت والكونسنتريشن. الأحمر ده الأوكسنز كونسنتريشن والأزرق الجروث ريت. والله عند الروت لما الأوكسنز زاد قوي الجروث ريت كان ضعيف، عند الستيم لما الاوكسنز زاد شويه حضرتك الجروث ريت كان عالي. اوكسنز always have stimulating effect، لا هي كانت stimulating عند الستيم، عملت stimulate للجروث، لكن عند الروت عملت inhibition للجروث، وقفت النمو. طيب جميل.
اوكسنز افكت ذا روت باي اكتيفيشن. هل الاوكسنز بتاثر على الروت بالاكتيفيشن بس؟ لا، هي بتعمل له انهبيشن اهو. هل الاوكسنز بتاثر على الروت بالانهبيشن بس، ولا النيتشر اوف ستيم سيل ديفر فروم ذا نيتشر اوف روت سيلز؟ ايوه بالظبط كده، طبيعه خلايا الستيم تختلف عن طبيعه خلايا الروت. الستيم بتحب الاوكسنز، فلما يزيد الاوكسنز يزيد الجروث في الستيم. الروت ما تحبش الاوكسنز الكتير، فلما تزيد الاوكسنز يحصل انهبيشن للجروث. جميل جدا يا دكتور. طيب السؤال اللي بعده سؤال نمبر 48، بيقول لي ذا جلايكوجين ان ليفر ريبريزنت ايه؟ والله على حسب كلام كلاود بيرنر ان الجلايكوجين في الليفر ريبريزنت انترنال سكريشن. ريبريزنت ايه يا فندم؟ انترنال سكريشن. فاقول له internal secretion of mixed gland على حسب كلام كلاود بيرنر. حضرتك هو internal secretion of mixed gland. ماشي. ولا internal storage of glandular organ؟ لا يا دكتور، internal secretion of mixed gland، لان الراجل قال لك فيه internal secretion و external secretion، فهو ده حضرتك يعتبر على انه ايه؟ endocrine و exocrine. طيب جميل جدا. السؤال اللي بعده عند حضرتك سؤال 49، بيقول لي which of the following statement describes the target cell of certain hormone؟ ايه من الجمل اللي جايه دي بتوصف حضرتك التارجت سيل بتاعت هرمون معين؟ التارجت سيل بتاعت هرمون معين هي اللي عندها الريسبتور الخاصه بالهرمون، فبيروح الهرمون يمسك في الريسبتور يدي افكت في التارجت سيل بتاعته بس ببساطه. found at the end of blood vessels that connect the gland with target organ؟ لا طبعا. contain receptors that complementary to الهرمون شيب؟ بالظبط كده، بيكون عندها ريسبتور، الريسبتور ده شكله مكمل للهرمون، فالهرمون بيجي يقعد في الريسبتور يدي افكت في التارجت سيل بس. سؤال نمبر 50 عند حضرتك بيقول لي the two following figure illustrate the effect of different plant hormone on growth and the division of plant cell. دول اتنين هرمون، اوكي، اتنين بلانت هرمون، الاوكسنز وماده تانية اسمها جبرلينز. ماشي. الجبرلينز حضرتك الريت اوف جروس وديفيجن، والله لما تزيد الجبرلينز انا شايف الديفيجن بيزيد، وشايف كمان يا دكتور الجروس بيزيد. لكن في حاله الاوكسنز الجروس زاد وقل والسيل ديفيجن كونستانت زي ما هو، ولا زاد ولا قل. يعني الاوكسنز ما بتاثرش على السيل ديفيجن، لكن الجبرلين بتاثر. تعال نشوف الاجابات. اوكسنز دونت افكت ذا جروس. هل الاوكسنز ما بتاثرش على الجروس؟ لا غلط، الكلام ده غلط. هي بتاثر على الجروس بس هي ما بتاثرش على الديفيجن، فالجمله دي غلط. اقول له الاجابه دي غلط. The increase in concentration of auxins lead to increase in the number of cells to certain limit. هل زيادة الكونسنتريشن بتاعت الأوكسنز هتؤدي لزيادة عدد السيلز لمسافة معينة؟ ما هو عشان عدد السيلز يزيد يبقى حصل إيه؟ ديفيجن، وده يا دكتور إحنا متفقين إنه ما حصلش، الأوكسنز ملهاش علاقة بالديفيجن، فدي غلط. Increase in gabberellin's concentration lead to increase in cells growth to a certain limit. حضرتك لما زادت الجبرلينز زاد الجروس لمسافة معينة، وبعدين يا دكتور بدأ إنه يقل. طب انكريز في الجبرلين كونسنتريشن lead to continuous increase in cell؟ لا مش continuous، لأنه زاد زي ما قلت لك لمسافة معينة وبعد كده قل. يبقى الإجابة الصح إجابة سي. كويس كده؟ سؤال نمبر 51 عند حضرتك بيقول إيه يا دكتور؟ بيقول لك the nervous system is distinguished from endocrine gland system by all the following except. النيرفس سيستم بيختلف عن الاندوكراين سيستم في كل اللي جاي ما عدا شورت لاستنج. ده حقيقي النيرفس سيستم تاثيره قصير، شورت لاستنج يعني الافكت بتاعه بيقعد مده قصيره، لكن الهرمونز يا دكتور تاثيرها ممتد. رابid افكت تاثيره سريع، الهرمونز بتاخد وقت شويه بس بتقعد مده اطول التاثير بتاعها. النيرفس سيستم تاثيره سريع بس ما بيقعدش كتير. لحظه، تارجت سيل دايركتلي بتروح للتارجت سيل بشكل مباشر، ولا هذا دايركت افكت اون ميتابوليك بروسيس؟ بص يا دكتور، هي بتروح للتارجت سيل بشكل دايركت بشكل مباشر، لكن عندها دايركت افكت على الميتابوليك بروسيس. الاتنين حضرتك عندهم دايركت افكت على الميتابوليك بروسيس سواء النيرفس او الهرمون، لكن هنا حضرتك الهرمونز بينزل يمشي في الدم فيلف الدم كله لغايه ما يقابل التارجت سيل، لكن النيرف سيل هي راحه متوصله بالهارت فبتشتغل على الهارت على طول. عايزه تشتغل الاستومك فبتبعت الاستومك بشكل دايركت على طول من غير ما تلف الجسم كله زي الهرمونز. فالاجابه عند حضرتك اجابه دي. جميل جدا يا دكتور. طيب السؤال اللي بعده عندك يا دكتور بيقول لي the vital process of target cell affected by amount of hormones that affect them and the amount of receptor in their membrane. العملية الحيوية حضرتك بتاعة التارجت سيل اللي راح يشتغل على الهرمون بتتأثر بكمية الهرمونز
اللي بتأثر عليهم وكمية الريسبتور اللي موجودة عند الممبرين. Which of the following graph doesn't describe correctly the relation between the amount of hormone and the receptor and the effect of hormone on target cell؟ ايه من الجرافس دي ما بيوضحش حضرتك صح العلاقة ما بين كمية الهرمونز والريسبتور والإفكت بتاع الهرمون عليها. طيب الراجل جايب لي ايه؟ ان انت عندك الازرق ده الهرمون والاحمر المنقط ده حضرتك الريسبتور، وبيقول لي في ايه الهرمون زاد والريسبتور كان ثابت فالإفكت زاد. تمام صح شغال. طيب هنا الهرمون زاد حضرتك والإفكت زاد يا دكتور، والريسبتور سوري زاد فالإفكت كان عالي. تمام شغال. هنا الهرمون زاد وبعد كده الريسبتور زاد والريسبتور كان قليل والإفكت كان ظاهر هنا حضرتك في النقطة دي. لا يا دكتور دي غلط. طيب هنا حضرتك الهرمون كان عالي في النقطة دي والريسبتور كمان كان عالي فالإفكت كان عالي. صح. ما هو بص يا دكتور امتى الإفكت يزيد؟ لما الهرمون يزيد أو الريسبتور يكون زايد أو ناقص. فهنا الهرمون زاد الإفكت زاد، هنا حضرتك الهرمون زاد فالإفكت زاد. كل دول صح. فين الغلط بقى اللي الراجل بيسأل عليها؟ سي doesn't describe، فأقول له دي حضرتك سي. جميل جدا. السؤال اللي بعده سؤال نمبر 51. Which of the following graph represents the effect of most hormones on the vital process in the body؟ لما تزيد الهرمون concentration يحصل ايه الفيتال بروسيس؟ تزيد يا دكتور، لأن طبيعة الهرمونز أصلا إنها بتعمل stimulation، عشان كده احنا بنقول عليها stimulator، بتعمل stimulation أو activation. صح كده؟ قال لي صح يا فندم، وظيفتها إنها تعمل stimulation أو activation. طيب السؤال اللي بعده نمبر 52 بيقول لي which of the following is considered as the first secretion that named by the term hormone؟ ده حضرتك قلنا عليه في الأول السكرتين. which of the following make hormone affect the target cell only rather than other body cell؟ ايه اللي يخلي الهرمون تشتغل على التارجت سيل بس دونا عن أي سيل تانية في الجسم؟ اشمعنى يا دكتور التارجت سيل؟ لأن التارجت سيل هي اللي عندها الريسبتور الخاص بالهرمون. بس ببساطة الهرمون بيشتغل على السيل اللي فيها الريسبتور بتاعه او اللي شكله كومبلمنت ليه فيعرف يركب فيه. presence of special duct، لا حضرتك القصة مش قصة duct خالص. presence of target cell close to the hormone secretory cells، لا لأن الهرمون بيلف الدم سواء كان الأورجان اللي يشتغل عليه قريب أو بعيد، هو كده كده بيلف الجسم كله مع الدم. presence of hormone receptor on the surface of target cell، بالظبط كده إن الريسبتورز بتاعت الهرمون هتلاقيها على السطح بتاع التارجت سيل يا دكتور عند حضرتك. فدي الإجابة الصح اللي هي إجابة سي. ولغاية هنا دكاترة نبقى خلصنا مع بعض الحمد لله أول هوم ورك عند حضرتك في الهرمونز. أتمنى يكون الفيديو كان مفيد بالنسبة لك. أشوفك على خير الفيديو اللي جاي. سلام يا دكتور.